المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا في الصحة جيدة يا ربي، امين. في هذه العواشر اليوم اخوتي جيت نشارك معكم البلبوله ان شاء الله ديال اللبن. عندي هنا المشاهدين نص كيلو ديال البلبوله. البلبوله تبارك الله جبتها البلديه، كتبان ليا تبارك الله بلديه، هذه زوينة حتى هي حمراء. ودرت لها تفويره وحده، رشيتها بالماء المرة الاولى وشوية الزيت، ودرت لها واحد التفويره. دابا غادي نرجع ان شاء الله الفويره الثالثة عفوا. وملي غادي نفورها ان شاء الله نشارك مع خوتي الشكل النهائي ديال اللبن ان شاء الله الرحمن الرحيم. وغادي ندوز للحريره ان شاء الله. اليوم اخوتي الغاليين تشاهينا البلبوله باللبن، وقلت علاش لا ما نفور شوية ديال البلبوله وندير لها اللبن مع الفطور. اللي بغى السايكو كيشربوا، اللي بغى الحريره يشربها. الحريره حتى هي يلاه درت لها القوام ديالها، مازال ما حطيتهاش طيب. يلاه درت الحمص، القزبر، المعدنوس، الكرافس، درت واحد شوية ديال السمن الحار ها هو، درت واحد كنوره، درت العطريه ديال المخلطه اللي مداريه ندير في الحريره. ايوا المحبين ديالي سبحان الله، راه اي حاجة من النفس سبحان الله كتبغي الشهيوات. وان العشية سبحان الله غير كنحط شي حاجة والله ما كتقد تاكل، زلافه الحريره ما تفوتهاش. ايوا المشاهدين ملي غادي ندير ان شاء الله نصايب نفور كسكسو ديالي ديال البلبوله ديال اللبن، وندير الحريره، وندير الفطير ديال لا قد الحال، نشاركو مع خوتي ان شاء الله. وقبلوا عليا وراكم غاليين وعزاز، الله يسهل عليكم، الله يخليكم ليا، والشكر بزاف.